باكر باكر، اي باكر باكر. هاي الليله ايش قالت؟ ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك وياي وانت قاعد. اي والله. يا ليل طول ساعاتك، يا ليل احمل آهاتك ويا زينب. يا طول ساعاتك، يا ليل احمل آهاتك، لو ودعت الوليان تتولاني. زين ايش قالت زينب؟ قبل يجمع الواد مرضرضنا، زعلنا وماكو واحد ماكو واحد. عذرا يا صاحب الزمان. الخيل حسين صدره حسين، الخيل حسين صدره رضرضن، وبعد ياهو اللي يدق الصدر ليا. خويا النوب الحرم يا عباس يمشن سبايا والدمع بالهضم، يمشين دمع نزل مو يمزين. لا يمشي وانا خدودي مشافا دمع علي. هسه اريد ون عاشوريه منك فدوى اروح لك. اي والله ليله وداع هاي. وقفت على التل صوتت يا حسين يا حسين. اي فدوى اروح لك. اقعد يا خويا الخيل وصلت للصواوي، خويا قاموا يحرقون الخيام على النساوي، والحرم هجت حين ما شبت النيران.